الفكاهي حسن الفد، كنحيي من هذا المنبر هذا، كيعمل في السخرية الهزليه بحال هادشي اللي كيدير دابا. ما عمرو كان تينتمي للسخريه السوداء، هو كاع ما عمرو كان كينتمي ليها. راه كيف قلت في الاول، بديت في بداية الحديث ديالي معاك بان اب السخرية في المغرب في واحد الوقت اللي كان ما يمكنلكش تهضر بنص كلمة في ايام البصري وما ادراك ما البصري، كان حمد السنوسي بزيز. هادشي كاين واحد شوية ديال السخرية الهزليه، كاين الهزليه كاينه. اما كنقصد السخرية الهادفة، احمد السنوسي هو الاول حامد المشعل في المغرب في هذا الامر هذا. دابا حنا في الاول ما بغيناش نخضعوا وندخلوا ونضحكوا على المغاربة ومن بعد عاد نقلبوا ونقول لكم حنا شنو كندير. لا، حنا في الاول قلت لكم voilà انا كندير وكندير وكندير وكندير، ما تضحك عليا ما نضحك عليك، قابل هادشي اللي كنديرو انا. اجي تصور نعطيك عرض، انت التلفزيون دابا انت قطب عمومي، اجي نعطيك 30 حلقة في رمضان فابور دابا، تجي تصور انت التلفزيون، اجي عندي او قطب عمومي، اجي نعطيك 30 حلقة فابور، صورها وعاود ارضى الجمهور. راه كيف قلت لك دابا كيقلبوا على شي وحده لا في الشوارب ولا في غادي باش تجيب ال buzz. بقيت اللي كنا حنا بدينا في 2005 les réseaux sociaux ما كاينينش، حتى التليفون اللي كيبدا باقي ما كاينش، لا يوتيوب لا واتساب لا الامور دي كلها ما كايناش. يعني هاد الجيل هذا ربما محظوظ شيئا ما، محظوظ سهل باش يتشهر علينا حنا اللي زدنا في واحد المرحلة اللي الله يحفظك، دزنا في واحد المرحلة اللي شوية كانت الافاق كلها مسدودة. دابا كيف قلت لك دابا les réseaux sociaux سبقوا التلفزيون بقرون.